تراب، راني مطالب بالتراب، راني درت demande l'AGRAD، عاونوني باش يعطوني كريتوس، نغرس كريتوس، زيتون كذا. ايه زيد حاجة سيدي الوزير. شوف le CF، هادو البلديات نتاعهم، les gens qui sont potentiels، شوفوا باش يدخلوا معاكم des partenaires في les droits d'usage. ونغرس كريتوس كذا. كريتوس انا. عندك دري صغار تاعك؟ عندي ولاد. شحال الكبير تاعو؟ شحال في عمره؟ شحال؟ 18. عطية له وليدو هذا، خلاص c'est bon. زيد حاجة. شنو قال سيدي العداوله سيدي عيسى يا بلديه صغيرة ونائيه ومخصوصه مخصوصة مبدئين. وعندكم الغنم وعندكم خيرات. صح، مخصوصة الامور. بوطي السعيد بعيد عليكم؟ بوطي السعيد بعيد عليكم شوية. ليش كاين غنم خير ربي ثم. اول بترول كنت في مخصوصين في حوايج. عيط الدياسه تاع الجلفه، شوف شنو عندهم، تبعوا l'accompagnement. 10 طائرات وجوز منتوج كبير. الله يبارك. حتى الزريعه حتى القزبر. ماشي مشكل، راه ماشي مشكل، ربي يعاونك. هذه الرسمية، هذه تاع المرمز. تاع المرمز هذا الصيد. الشربه، والناس اللي يعرفوها في بسكره في الصحراء يديروا بها شخشوخه. نديروا بها شخشوخه، حنا الان نديروا بها شخشوخه. نديروا شخشوخه تاعنا. هذه الرغده، هذا المطلوع، تولوا روماتيز خلقه. انت راكي طبيبه انت. ايوا صح. شوفوا مع المحلات، مع البلدية. في محلات الرئيس ماشي مشكل والله، من المحل ولا نعاونوكم. اتصل مع مدير الفلاحة. اتصل بيا، روح عندي. هكذا مدير فلاحة، روح في الولاية. روح المديريه، لا المديرية. لا استنى، تشوفي، نطلب منكم انا طلب صغير، احنا نشوفكم هذا الشيء. مرحبا بك مدام. عملية تشجير واش راكم ديروا فيها؟ تنخرطوا معنا هذو 150 ولا شحال هذو، كل وحده دير شجرة على الاقل 10. ان شاء الله. هكذا نربحوا 1500 هكذا. هيا خلاص، شوف شوف. اقليميا دخل. كاين دراسة، والسيد معالي وزير الموارد المائية راه خذا بعين الاعتبار راح التوسعة تاع هذيك المساحة. توسعه توصل حتى البزاز، عندنا منطقة بزاز السيد الوزير. دوكا راه 2000 وان شاء الله يوصل 3500. عندنا منطقة بزاز الخرشف. شفناه في الطريق، اودي خير ربي خير ربي. هذاك الخرشف راه العام اللي فات حطوه لهم على جال يسقوا، ما عندهمش من يسقوا. normalement تصدر هذاك الخرشف تاعك. شفت كيفاش؟ راهم يجدوا فيه. راهم يجدوه من جميع تقريبا الولايات. معروف مشهور. معروف. الله يبارك.